هلا متابعين، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم جايب لكم طريقة شلون راح تقدر تحضر شخص من جهات الاتصال من يتصل عليك ما راح يبين ان انت حاضره، وراح يصلك اشعار ان هذا الرقم اتصل عليك. انا شارح هاي الطريقة بالفيديوهات السابقة بس ما بينت بالاتصال، بس اذا يتصل عليك او شلون تحضره. بس بهاي الطريقة راح اقول لكم شلون راح تقدرون تحضرون شخص من جهات الاتصال، ومن يتصل عليكم راح يصلكم اشعار ان هذا الشخص متصل عليكم، وبس هو ما راح يبين ان هو محظور من جهات الاتصال، فقط يطلع له رقم مشغول او رقم مغلق او هيك شيء. مع ذلك يطلع لك اشعار ان هذا الرقم اتصل عليك. شلون راح نسوي هاي الطريقة؟ هي طريقة لا برنامج ولا اي شيء، هي ميزة بالايفون اكتشفتها قبل كم يوم، ان شاء الله راح اعلمكم اياها. ما شفت هواي ناس شارحة عليه باليوتيوب او هيك شيء. اليوم راح اعلمكم هاي الطريقة، بس طبق وياي الشرح وان شاء الله راح تضبط عندك هاي الطريقة. اول شغلة نروح على الرقم اللي هو هذا الرقم. اول شغلة لازم نحضره، اقصد لازم نحذفه، لازم نحذف الرقم. نروح على جهات الاتصال، بعدين نعطيه حذف جهات الاتصال. هسه الرقم انحذف، تمام. بعدها وين نروح على الاعدادات. هاي الاعدادات. بعد ما نروح على الاعدادات ننزل اخر شيء مكتوب هاتف، هي هاي الهاتف. بعدها اكو شغلة اسمها اسكات المتصلين الغير معروفين. هي هاي الميزة اللي راح نشرح عنها. هي هاي ميزة كلش قوية بالايفون، ما حد تقريبا اكتشفها. اسكات المتصلين الغير معروفين. شنو ميزتها هاي اسكات المتصلين الغير معروفين؟ من يتصل عليك شخص ما خازنه انت بالجهات الاتصال، لازم الرقم يكون ما مخزون. من تفعلها من يتصل عليك ما راح يبين ان هو محظور او هو انت مسوي له حظر من جهات الاتصال او شيء، هو شبه الحظر مو حظر. من افعل الميزة اي رقم ما مخزون عندي بالجهات الاتصال من راح يتصل علي راح يطلع لي اشعار ان هذا الرقم اتصل علي، بس راح هو يطلع لي ان هو الرقم مشغول او رقم مغلق او هيك شيء. هسه راح نجربها. هسه انا فعلتها. بعد ما فعلتها راح اروح على الجهاز الثاني وراح اتصل على هذا الرقم ونشوف ايش راح يطلع لنا. هسه انا راح اتصل على الرقم ونشوف ايش يطلع. هسه طلع لي الرقم مشغول، بس وصلني اني هنا اشعار، لان انا دا اسجل فيديو ما طلع لي اشعار من فوق، بس طلع لي اشعار من جوا من جهة الاتصال ان هذا الرقم اتصل عليك، ان هذا الرقم اتصل عليك. لو ما فاتح تصوير كان طلع لي اشعار من فوق. وطلع لي هنا بالجهاز الثاني طلع الرقم مشغول او المستخدم مشغول. يعني ما راح اقدر اتصل عليه، بس انا يبين عندي ان هذا الرقم اتصل علي، اقدر اعيد اتصال به واقدر الغي هاي الميزة من الاعدادات. هي هاي نروح على اعدادات، بعدين هاتف، بعدين اسكات المتصلين الغير معروفين، اطفيها راح يرجع الرقم طبيعي، ماكو اي مشكلة. بس قلت لكم ما دام انا دا اصور ما راح يطلع لي اشعار من فوق. اذا عجبكم الشرح ان شاء الله دوسوا لايك واشتراك بالقناة اذا عجبكم الشرح، وان شاء الله اي شيء جديد راح انزل لكم اياه. وشكرا لكم.